عائلة شا automotive، كنتمنى يكون كلشي بخير. اجيو تشوفوا الاخوان اشنو وقع صاحب السيارة بسبب مشكل بسيط فقط، انه بغى يبدل ال gougeon ديال العجلة وصدق حاط 4000 درهم في واحد الكراج، والمشكلة ان هذا الكراج كاين في مدينة قنيطره. سمعوا معنا. مشيت اخويا نبدل غير vidange، واحد الكروه كانت مقطعه باش نبدلوها، وبدلت جوج بنوات. جا حل البنوات طرطق ال gougeon، جا يبدل ال gougeon طرطق لي داك اللي كتهز الرويضه في خطره. اخويا ما فهمتيني، حق الله العظيم ما معلميه ما والو، غير البلايك خرج لي على الطوموبيل. دابا واقفة قدامه في الكراج، ما عرفت واش ندير، والله العظيم لا حرت. بعد ما تواصلت معاه قررت انه يجيب لي السياره، ودابا اجيو تشوفوا شنو درنا معاه وشنو المشكل اللي لقينا. كما الاخوان، فيديو جديد عاوتاني غنبارطاجي معكم هاد اليوم الاخوان. واحد السيارة غيبارطاجي معكم بالضبط المشكل اللي وقع ليه. فين بلاصة؟ قنيطره. في قنيطره تقريبا. راه كان عنده بسيط كما قال. انت عندك شنو كان عندك في الرويضه هنايا؟ خصني نبدل الرويضه. اها. ال gougeon طرد اللورما، ولينا خصنا نبدلو. منين جاو تهرس له يبدلوا ال gougeon، تهرست لهم اللورما. ال gougeon الاخوان راه هو هذا، هادو هما الكوجونات. ملي بغاو يبدلوا ال gougeon تهرس لهم ال gougeon اللي كاين في لورما. اها. في الاخر منين جاو يبدلوا اللورما داروها في واحد البريصه. هرسوا لي ال fuseau كامل اللي هز الرويضه. ال fuseau الاخوان هو هذا، والهرسه ها هي منين الاخوان. زيد. داروها في البريصه، في la pression بزاف، وحطت الثقل على هاد اللي كانت هنا، طردقها وجا قال لك بغى يسوديها. شوف واش هاد la fente تتسودا، حتى هي بغى يسوديها، وقال لك ماشي مشكل تقد تمشي ال frein مشدود غير بودن وحده. شرينا واحد اخر، apparemment ماشي هو خوه. هو شاك الاخوان، كيقول لك راه يقدر يكون خوه، يقدر ماشي يكون خوه. حنا غادي نشوفوا واش خوه ديالو او لا لا. بقيت حاصل هنا، الحمد لله ديبانيناها تاجناها لكم اخويا هيثم باش تعتقنا. اها، وقلت هي شي حاجة شعلات من بعد هاد ال réparation. الطابلو كامل شعل، الطابلو كامل. هنا الاخوان تقريبا كامل بحال حماقت. انت ما كانش عندك هادشي لا، شاعل؟ ما كان حتى حاجة شاعله في داك الشيء. هنا الاخوان les témoins كاملين شاعلين، ديال البنوات ديال ال volant. صافي، هادشي اللي قال لك. هذا اللي خصك. واش ما حاولش انه يتعاون معاك؟ قلت صافي سير سوبريميوم، طوموبيل مخيرة سير لا. واخا، وفي الطريق تبان لك غادا مقاده؟ لا، ما مقادش، ديما ال volant كتمشي عوجه. يعني وتا stabilité ديالها ما بقاتش زوينه. يعني بحال قلتي قدم الطوموبيل ملي وحل قال لك سير. صافي، ها هي ناضيه، هاك سوارتي ديالك، الله يعاونك. تقريبا شحال خلصتي هذه العملية كاملة؟ وراه غادا لواحد 4000 درهم في والو، انني بغيت نبدل gougeon اللي يساوي 40 درهم. 4000 درهم، ومازال وقعوا لي مشاكل اخرين. يعني بدل وقيلا شنو بدلتي في الطوموبيل؟ ال pneu بغيت نبدلو. يعني غير ال gougeon اللي كان خصو يتبدل. خرج لي fuseau. fuseau. وخرج لي لورما وخرج لي. وليتي في 4000 درهم. اه. وهذا الشيء كامل الطوموبيل عاد باش مازال خاصني تعتقلنا اخويا هيثم. اخوان غنديروا واحد الفيديو عليها كيفاش غنصلحوها ان شاء الله. ما غاداش تكون 4000 درهم نهائيا، غتقدر تكون شي حاجة خفيفة ان شاء الله. وغنبارطاجي معكم شنو درنا في هذا الطوموبيل، وغنبارطاجي معكم ان شاء الله التجربة ديالو معنا واش مشات مزيان او لا لا. اللهم يسر. اخوان حنا خدامين مع تقريبا الموتور عنده 14 défauts، البواطه 4 ديفوات، l'ABS جوج، ولكن هو كيقول لك اودي انا راه ما عالمش على هاد ال défaut، حتى من هاد على هاد الشيء، حتى من البواطه كنت كليونطي ليه. واش انت هاد الشيء ما كانش عندك نهائيا؟ ما كانش نهائيا. غير من نهار بغيتي تبدل ال gougeon ولا عندك هاد الشيء كامل؟ بالضبط، نهار بديت نبدل ال gougeon les voyants كاملين. دوزنا انا واحد l'adaptation ودرنا واحد ال supprimer اللي ما قدرش الاخر كيف قال لي يديرها. غنديروا واحد test ان شاء الله، نشوفوا واش باقا شي حاجة غترجع، وديك الساعة غنبداو لي في الخدمة الاخرى ان شاء الله. هو راه قال لك غير سيبريميوم غيتسيبريميو، هما عاودوا رجعوا، يعني واخا كون سيبريميتو غيوقع عندك نفس المشكل. المهم ان شاء الله نبداو فيها غدا ان شاء الله. وكما خبرنا صاحب السيارة ان الكراج الاول قال لي غير سيبريمي هاد الديفوات وراه غيحيدوا ليه، لكن الاخوان عاودوا رجعنا، يعني باقي المشكل. مناش وكيفاش؟ اجيو معنا. ملي حلينا هاد les fusées الاخوان لقينا فعلا اختلاف واضح كما في الصورة، يعني الا كان واحد غير كبير ولا صغير في الحجم فغيبقى ديما داك ال capteur اللي كيكون داخل هاد ال fusée كيعبر بطريقة خاطئه، لانه هو المسؤول على دوران العجلة والتحكم في نظام ال ABS، وهاد ال ABS الدور ديالو هو تقليل المسافة للصدام اثناء وقوع الحادث. يعني الا كان عندك غير مشكل فيه او لا خلل فراه ثيق بيا انهم غيشعلوا جميع les témoins في السيارة وما غيتحيش لك المشكل. يعني فقط قمنا بالتغيير ديالو وفكينا المشكل. كاين مشكل اخر في السيارة، هو كاينه واحد التنفيسه غير طبيعية داخل المحرك. سمعوا معايا. يعني الطوموبيل ما جامعش la pression، بحال كاينه شي حاجة كتنفس داخل المحرك. حتى هذه كان خبرني بها صاحب السيارة، لكن كل واحد حقه. الصراحة ان هذه السيارة كان فيها هذا المشكل من شحال هذه قبل ما يديها هذا الميكانيك وما قادوش ليه هذا المشكل. سبب ثقب صغير في هذه الجعبه. فراه تقدر السيارة تفقد العزم ديالها والقوه ديالها، وضروري غتزادك واحد ال consommation. قمنا الاخوان بعملية التلحيم ديالها لان الثمن ديالها غالي شوية، ودابا اكتشفوا معنا النتيجة. Accélérez، accélérez. غنديروا ليها الاخوان الطابع ديال هذا automotive باش هاد الطوموبيل تدخل الاسرة ديال شهد. الله يرضي عليك، راه دخلات الاسرة ديال شهد رسميا. عرفتوا الاخوان هذا السيد شحال هو كان كيعيط ليا، كان كيعيط ليا يتواصل معايا وراني الفيديوهات حتى شنو طاري ليا. الحمد لله ما خيبناش الظلم ديالو. الحمد لله، بارك الله فيكم. الاخوان راه درت معاه فاش غيسالي هذا الفيديو، راه درت معاه انه ملي يشد الطريق يشوف واش كاين شي تحسن او لا، وغادي نبارطاجي ان شاء الله الفيديو وغنبقاو معاه contact. اللهم يسر. وهنا كيصور لنا عبر الهاتف بان فعلا المشكل تحل، ولكن باش نتاكدوا اكثر قلنا ليه حتى توصل للمدينة ديالك وعاود دير لنا فيديو. السلام عليكم خويا هيثم، كي داير؟ لاباس عليك؟ هاني اخويا كما وعدتك، هي الطوموبيل وصلت لتازا، بارك الله فيكم، تبارك الله مزيانه دابا، ما كاين لا مشكل لا والو، راه دازت من كازا لتازا الحمد لله، وتنشكركم بزاف وشكرا. عائلة Automotive، احبكم في الله.